صباح الخير. عم نعمل رز بحليب. بدنا كباية ونص رز. هذا نص كباية. بدي هو كباية ونص رز. بدنا نغسلهم. عم نغسلهم هلا بمي شرب. هن نضاف بس بنغسلهم مرة واحدة. نغسلهم. عم نكب الميات. ضوي النار يعني مش قوية كتير. عم نعبيهم مي. نغمتهم أكثر من غمتهم بدو المي. لتر مي. هلا بنغطيهم بس يغلوا بنوطي تحته. بلشوا يغلوا بنوطي تحته. نحركهم بنوطي تحتهم على نار خفيفة تينبتوا. نخليها مكشفة هيك تا ما يفوروا بالضبط شوي. بهالوقت بنحضر الحليب. 10 معالق. 3 4 هاي 10. كباية ونص مي. حطينا كباية ونص مي. ما بنكتر مي لأما نرجع نسقطهم فوق الرز. كبايتين مي حطينا. رجعنا زدتلن مي. كبايتين مي بنحط. من بعد ما ذوبنا الحليب عم نحط 4 معالق كبار نشا. 2 3 وهي 4. بنذوبهم مع الحليب. نحركهم منيح كمان. بنذوبهم مع الحليب النشا. هاي مزهر عم نحط نص فنجان قهوة مزهر. موارد فنجان قهوة. موارد أكتر. مزهر ما بنكتر. هاي فنجان قهوة موارد. بنذوبهم مع الحليب والنشا. مزهر وموارد بنذوبهم منيح. هلا استووا. بدنا نحط سكر. 8 معالق كبار سكر. 2 3 هاي 8. نحركهم ونذوبهم منيح حتى الرز لك كيف صارت استويت. هلا من بعد ما ذوبنا السكر بدنا نسقط الحليب مع النشا والمواد والمزهر وبنحرك بسرعة. هلا من أول نار شوي يشتد النشا مع الحليب وموارد ومزهر. دقيقة أو دقيقتين. ما بدهم دقيقتين. اشتد الرز. هاي هي ما بدها شي. هلا بنطفي تحتهم وبنسكبهم. خلص رح اطفي تحتهم. عم نسكبهم.